بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ندعو في كثير من الأحيان وربما لا نرى إجابة. ما هو السبب؟ هل السبب في موازين الأرض أم السبب في موازين السماء؟ هل السبب منا نحن في كيفية دعائنا أم أن الدعاء نفسه لا ينفع؟ تعالوا نبحث هذه القضية من خلال مسألة أو مسألتين. المسألة الأولى، ينبغي أن نعلم أن الدعاء بحد ذاته عبادة. استجاب الله أو لم يستجب لا تشغل نفسك بذلك، كما قال الله عز وجل: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. أمرنا الله بفعل ادعوني، ووعدنا بفعل أستجب. يستجيب اليوم، يستجيب غدا، يستجيب بعد سنة، هذا إلى الله سبحانه وتعالى. وقال جل وعلا: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون. قل يا رزاق ارزقني، يا ستير استرني، يا شافي اشفني، يا غني أغنني، ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. وقال سبحانه: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. نعم، أجيب دعوة الداعي إذا دعان. قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. إذا علمنا هذا أيها الأفاضل، علمنا أن الدعاء بحد ذاته عبادة. أنت ابذل الدعاء ولا تلتفت إلى مسألة يستجيب أو ما يستجيب. إلهنا وخالقنا ورازقنا، عبيدك سوانا كثير وليس لنا سيد سواك. هذه نواصينا الكاذبة الخاطئة بين يديك. إليك اللهم نشكو حالنا، إليك اللهم نشكو ضعفنا. كلما زاد عمرنا كثرت ذنوبنا. أما آن لنا أن نستحي من ربنا، أما آن لنا أن نقلع عن هوانا، أما آن لنا أن نرجع إلى باب مولانا. أنسينا ما خلقنا فسوانا، أنسينا ما أنعم علينا وأعطانا. أما خلقنا فسوانا، أما كشف عنا الكروب وبرزقه غدانا. أما ألهمنا الإسلام وإليه هدانا. أما بره في كل طرفة عين يغشانا. فقابلنا ذلك بالعصيان واتباع الشهوات، ونسينا ما أنعم علينا وأعطانا، ونقضنا العهود وعصينا وخالفنا الجبار. أحيانا بعض الناس تقول: لماذا لا تتصدق على هذا المسكين؟ فيقول: يا أخي قد أتصدق ثم لا يتقبل الله مني. يا أخي ليست القضية يتقبل وما يتقبل، أنت أبذل الطاعة والله كريم. لماذا لا تصوم يوم الاثنين؟ قال: يا أخي قد أصوم وأتعب ثم ربي لا يتقبل مني. لا تشغل نفسك بهذه القضية، يتقبل ما يتقبل. أنت أبذل الطاعة واعلم أنك تتعامل مع رب كريم. كذلك الدعاء، أنت أبذل الدعاء واعلم أنك تتعامل مع رب كريم يجيب دعوة الداعي. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
المسألة الثانية، النبي عليه الصلاة والسلام أخبرنا أنه ما من داع يدعو الله بدعوة إلا أعطاه الله إحدى ثلاثة أشياء. قال إما أن يستجيب له في الدنيا، يعني قال يا ربي اشفي ولد المريض شفاه، يا ربي اقضي ديني قضاه. قال إما أن يستجيب له في الدنيا، وإما أن يكف عنه شرا بدعاء. يعني قال يا ربي اشفي ولد المريض، فارتفع الدعاء بطلب الشفاء، وكان هناك قضاء نازل أن الولد يموت مثلا في مرضه، فهذا الدعاء يمسك القضاء عن النزول. فأحيانا يقول هذا الداعي يا أخي أنا مضى لي شهر أقول اللهم اشفي ولد المريض ولم يشفى، لم ينفعني الدعاء، خطأ الدعاء نفعك وأنت لا تعلم، ربما لو لم تدع لمات ولدك. الثالث قال عليه الصلاة والسلام وإما أن يؤخرها له إلى يوم القيامة فيؤتيه بها حسنات. إذن إما أن يستجيب في الدنيا، وإما أن يكف عنه شرا، وإما أن يؤخرها إلى يوم القيامة فيؤتيه بها حسنات. فلا يقولن أحد لم ينفعني الدعاء. أخي المسلم، احرص على نشر هذه المادة، فالدال على الخير كفاعله. قدمت لكم هذه المادة من موقع وذكر الإسلامي www.وذكر.net.